كيفكم؟ يصير في تغيير صوتي فأنا مرشحة. سارة، ايش الفيديو اللي كثير كثير نزلت الصورة عليه على الانستغرام؟ ايش هو؟ هل هو الفيديو اشياء لا يفهمها غير الطلاب؟ كثير منكم حاولوا يعني يعرفوا شو الفيديو وما حزروه، بس اكون صريحة معكم انا بكره المقدمة وما بحبها، فخلينا نبلش direct بالفيديو. بس اعطيكم المختصر المفيد، تشتركوا بالقناة، تكبسوا على زر ال subscribe، تعملوا like للفيديو بعد ما تحكوا اذا حبيتوا ولا لا، وتكتبوا تعليق تحت. وكمان للي ما بيعرف انه انا عندي سناب شات وانستغرام، فاسمائي بصندوق الوصف. و يلا نبلش بالفيديو. زي ما التفاعل الكيمياء مش المديرة بتحكي لك انه توزع هذا التعميم على الطلاب. بس ايش فيه؟ comments؟ بس في شيء؟ بس no ولا اشي، بس بكره في اجتماع ولي امور. دومة بجد ومش شوفي يلا شوفي شوفي. هاي ماما انا رجعت. تعالي تعالي. ان شاء الله ما تكوني مغلبة المس زي ما مغلبتني. لا طمني طمني، لا مستحيل اغلب المس، انا غلب المس ولو. طيب ماشي، بنشوف باجتماع اولياء الامور، باجتماع اولياء الامور، باجتماع اولياء الامور. اليوم انا ماخذ احتياطاتي وجايبه معي 15 قلم. 2 hours later. هكذا من زيادة. قل به. قلبي والت... هاي مس. ليش لابسة خواتم؟ ليش لابسة خواتم؟ يعني شو رايحة على عرس؟ مفكرة المدرسة عرس؟ يعني في اغاني، في طنطنة، حدا قال لك في عرس كان انا رحت معاكي؟ ما في عرس هون. ليش ليش ليش؟ ما بعرف مين اللي رايحة على العرس. نعم، ايش قلتي؟ لا ولا اشي، بس بقول انه انا عن جد مخطئة. ايوه هيك بدي اياكي، مو رايحة على عرس، خواتم ما بدي. لا روحي ضبيهم الشنطة. سارة ماما وقفي لي على. ولا صوت، أنا العريسة. ولا سارة؟ قومي ادرسي مشان امتحانك بكرة تجيبي علامة كاملة. ماما ضايل يومين للامتحان، معي وقت كثير. انا بتقطع من جوايا ونسيت طعم الفرح وانت يا احنا بنحكي مس شو عادي افتح المروحة؟ لا انا كثير بردانة. يا الله كتير شوب. ايوه. بنات ضبوا لي بايديكم، يلا بدنا نوزع ورق الامتحان. سارة ممتازة أحسنتي كامل. آية ممتازة أحسنتي كامل. ياسمين كامل. منى كامل. وين يارا؟ هيني. يارا تفضلي ورق. أرميها. بس كان أرميها. ليش هيك؟ هاي كانت نهاية فيديو اليوم، بتمنى عن جد عجبكم، فلا تنسوا تحطوا like وحطوا رقم معين براسكم بدكم توصلوا لللايكات لعدد معين، واعملوا like على نية هالعدد أو على نية توصيل هذا العدد. كمان إذا مو مشتركين بالقناة، إذا ما اشتركتوا فما رح يتغير شيء، بس إذا اشتركتوا رح تشوفوا كل يومين 3 أيام فيديو بيطير العقل، okay؟ وبس أنا كثير بحبكم كثير كثير كثير، وبتشكركم على الدعم لأنه قربنا نوصل ل 200 ألف مشتركين، واللي ما بيعرف إنه بس نوصل ل 200 ألف مشتركين حينزل.